السلام عليكم. علاش الكينات ديال الحريق كتضرنا في المعدة؟ Alors الكينات ديال الحريق هي مضادات الالتهاب، ولما كناخذوها كيسري المفعول ديالها في الذات كامله، والالتهاب في حد ذاته، the inflammatory process، ماشي شي حاجة اللي تنبغيو نحاربوها دائما، بل في بعض الاحيان تنكونوا محتاجين له. بحال مثلا من مور الرياضة كيجيو الخلايا ديال الجهاز المناعتي باش يصلحوا الاعطاب وال damages اللي داروا اثناء التمرين. كذلك من مور الاكل المعدة ديالنا كتصاوب واحد الحمض، حمض كلوريدري، تنقولوا الدارجة المرقاطه، باش تهضم الماكلة اللي كلينا. واذا ما حماتش نفسها ضد داك الحمض فالمعده غتولي تتهضم راسها، ومن هنا منين تيجي الالم ديال قرحة المعدة. الجزيئات اللي كتعتمد عليها المعدة باش تصاوب هذاك الغشاء الواقي هي جزيئات التهابيه، inflammatory products، بحال ال prostaglandins، prostacyclins. ولما حنا كنحبسوا الالتهاب في الذات كاملة فكنمنعوا عليها انها تصاوب هذاك الغشاء اللي غادي يحميها ضد الحمض. فلهذا دائما الا غناخذوا الكينه ديال الحريق ناخذوها مع الماكلة الا غنستعملوها نهار ولا يومين، واذا غنستعملوها 5 ايام فما اكثر ضروري ناخذوا معها الكينه المعدة.